عايشه هنا لوحدي. بسم الله ما شاء الله، البيت حلو قوي. ايه ده؟ خد بقى البدله دي، عايزاك تدخل دلوقتي الحمام، تاخد دش وتنظف نفسك كده وتلبسها واخرج لي تاني. انا هلبس دي؟ البس دي هتبقى مقاسك. انا عمري في حياتي ما لبست الحاجات دي. ادخل بس اعمل زي ما انا قلت لك واطلع لي على طول. طب مش هتقولي لي انت عايزاني ليه؟ لما هتعمل زي ما انا قلت لك وتلبس اللبس ده هتطلع وهتعرف كل حاجه. والفلوس؟ هتاخد الفلوس بس دي اهم حاجه، دي اهم من اي حاجه نعملها. لما تخلص الساعه بتاعتك. ماشي. يلا. ايه ده؟ ايه رايك؟ والله ونضفت وبقيت عدل يا فخري. صوتي يا مناجي لحد ما اجي.